العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت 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 وإذا البحار سجرت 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 وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا الوحوش حشرت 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 وإذا البحار سجرت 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 وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت. فلا أقسم بالخنس فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم. ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون.
لمن شاء منكم أن يستقيم وما